السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي. اليوم 15 ماي 2025 من المدينة المنكوبة من عين مليلة. هذا message spécial لك امين ولدي، امين bébé كيما هذا من اليامات. ما نكذبش عليك، راني مريض مريض مريض، تسمى عندي من 8 ماي واحد السمانة هكذاك مريض و déclenchيت واش راح نقول لك، اللي حقتني ما عندها وين تعدي. قال الاخر عام ونص انت في الحبس، معليش صبرنا وقلنا خلي حتى الاجراءات. جاء الشرع وحكموا كيما يقول الاخر، دوك راك عندك عام ونص تما، قريب 18 شهر، 6 شهور déjà من اللي درنا ال recours، قصرنا الطعن للجزائر مع الاستاذ بن فتح، مازال ما رجعنا حتى خبر. واحد ما على بالو بواحد. واش راح نقول لك، المهم تهلا في روحك برك واصبر برك، ومنين تقرا ال message هذا فهم بلي الدنيا مازالها بخير الحمد لله، تروح مظلوم وما تروحش ظالم. السلام عليكم.